البس قناع واخلع حقيقتك، زيف الدنيا بقناعك وحقيقتك، لون وشك بملامحه، قصر شعرك عشان تشبههم، وكمل قناعك بأي حاجة ترضي سلطتهم. هتعيش لوحدك بالحقيقة، هتعيش لوحدك بالقناع، بس بالقناع انت واحد منهم، وبالحقيقة انت خارج عن سرهم، فمستباح من اصغرهم واتفهم، هيقتلوك ويفرحوا بينهم ويلعنوك وياخدوا بونص من الههم. غريب انت وسط اللي هيقتلوك ووسط اللي يمدحوك، وغريب لوحدك. خد ايه الحلاج والمسيح؟ خانهم الحواري والغوالي، وصمت المنادى وهرج الوقوف. خدوا ايه لما خلعوا القناع غير دمعة العذرة الحزينة وغرسة المسمار في اللحم وعدم متدبس بعد الموت؟